السلام عليكم، هاني رجعت لكم. اليوم رانا رايحين نديرو بيتزا مع بعض. اذا رايحين نبدو. لهذا الشيء شنستحقو؟ نستحق هنايا 4 حبات طوماطيس طحنتها، 2 حبات فلفله، هاي عندي في كولور هنايا 2 حبات. انا من كل وحده ديت شويه منها، هذيك هي تجيكم حاجه 2 حبات، تقدروا ديروا غير اون سول كولور. الطون، الزيتون، حبة بصل غابي، 4 حبات طوماطيس، حبة بصل غابي، فروماج غابي، الزيت، الخمارة، الملح والحرور. إذا هنا بوغ لا صوص للعجينة نسحق 500 غرام دو فارين، ها هي هنا درتها في البيتران ديجا. مغرف كبيرة تاع خمارة، مغرف ملح، بعدوها على الخمارة الملح، ما تحطوش في الخمارة، خمارة تاع العجين تاع الخبز. نبدو نعجنو فيها بالعقل، نديرو في الماء ونعجنو فيها بالعقل. بسم الله، هيا هكا بالعقل، على خاطرش كل فرينة وكيفاش تشرب الماء. شوف كيما هاك، مما تسحق الماء نعاود نزيدها شوية، نعم كيما هاك، خليها تتخلط. ودروك نزيد فيها مغرف كبيرة زيت، انا هنا درت زيت زيتون، زدت فيها مغرف كبيرة زيت الزيتون. اللي يبغي يدير الزيت يزيد مغرف كبيرة زيت. هاي تخلط، نخليها تتخلط بالعقل. اشاك فوا كي نحس بلي نشوف عاد الفرينة باقية، هيا نقرب لكم هنا هكا، هاي عاد تتخلط، نزيد غير بشوية الماء هكا غير بالعقل ونخليها تتخلط. صاي دروك، ها هي دروك نخليها تنعجن على حساب 10 مينوت. اذا هاهي بعد ما انعجنت درت فيها شويه زيت كما هكا، ها هي دغيا، ونجيب ان فيلم ترانسبارون، ها هو نديره فوقها ونخليها تخمر حتى لي يتضاعف الحجم تاعها. هنايا هكا زيتون. دروك نكملو لاصوص تاعنا. الوغ باش نخدم لاصوص في الديبي شو غادي ندير؟ غادي نقلي الفلفله هي الاولى. اذا شو غادي ندير؟ غادي نجيب هي لا المقله تاعي، ندير فيها، ندير ابوبري 2 مغارف زيت فوالا، وندير الفلفله هنا ونديها فوق الغاز نقليها. غادي فوق الغاز نقعد نديرها تنقله ونقعد نحرك فيها هكا فوق الغاز. ندير مغرف ملح فيها، ما با مغرف صغيره، ندوق. المهم الواحد يذوق، توجور ذوقوا الملح. هاي مغرف صغيره ملح ونديها فوق الغاز نخلط نقليها ونقعد نحرك فيها كيما هكا حتى اللي تتقلى مليح. هاي الفلفله تاعي راهي تتقلى، ها هي. اذا دروك غادي نطفي عليها، نقلعها، نصفيها ونخلي هاد الزيت تاعها نقلي فيه البصل ولاصوص. هاي الفلفله تاعي بعد ما طابت نصفيها من هذاك الزيت. هذاك الزيت نخليه باش نطيب فيه البصل. فوالا الفلفله من ديروها تتقلى ديروا فيها غير شويه ملح، ما تكتروش الملح، توجور ذوقوا، فو توجور غوتي، ما تكتروش الملح باسكو الفرomاج ديجا راه مالح وغادي تزيدوا ديروا الملح في لاصوص. فوالا
و با ريكوبيري كاع هذا الزيت هو اللي غادي نطيبو فيه البصل. فوالا هكا. اذا دروك ندير هذاك البصل هو هنا نديره يتقلى في هذا الزيت. ها هي انا عاد باقيت لي هنايا الزيت في المقله، نتوما لا ما بقاتلكمش تقدروا تزيدوا شويه زيت فيها وتقلوها فوق الغاز، تقلوا البصل فوق الغاز. ها هو البصل بعد ما تقلى نزيد فيه لاصوص، قلع ابوبري حاجه 10 مينوت. نزيد لاصوص تاعي، نزيد مغرف صغيره تاع حرور، نزيد شويه زعتر، نزيد شويه ملح وندوق. الملح ندوق على حسب الذوق. فوالا. اذا ونخليه يطيب حتى كي لاصوص طيب مليح مع البصل. فوالا هكا جو في بيان ميلونجي ونخليه يطيب. اذا لاصوص هاي راه يطيب. باش تنقلع هذيك الحموضيه تاع لاصوص طوماط زيد فيها مغرف صغيره تاع سكر، مغرف صغيره تاع السكر. فوالا سي تو. غير باش تنقلع هذيك الحموضيه تاع لا طوماط. اذا ها هي بعد ما لاباط تاعي خمرت، ها هي نقلعها. ها هي هاي خامره مليح. ندير هنايا شويه سميد رقيق. ها هو السميد هكا. ونجيب لاباط تاعي ونبقى نحل فيها هنا. هي نحلها مليح هكا. لاصوص تاعي سيخلص طابت. فوالا هكا. ها هي ندير فوقها شويه سميد باش نجم نحلها اليز، ما نكترش غير شويه ونحلها مليح. ها هي اتونتي ندير هكا باش تشوفوا مليح. فوالا هكا ونحلها مليح. شوفوا كيفاش راني نديرها. ها هي هكا باش تجي كاع كيف كيف. اذا هي لاصوص تاعي بعد ما طابت. شوفوا كيفاه جات، شوفوا هاي ثقيله شابه، هاي فريمون شابه لاصوص. اذا دروك نبدو نديرو لاصوص فوق لاباط هكا. ها كيما هاك نمشيها كاع فوق لاباط. فوالا انا لو فور دايرته 250. نتوما ديرو على حسب ما موالف طيبو الخبز لو بان ولا على حسب ما موالف طيبو فيه. فوالا خاطرش كل وحده ولو فور تاعها كيفاه يتمشى. ليسونسيال ديرو ان فو نورمال، وتوجور الواحد من يطيب شي حاجه يوقف عليها يعسها حتى لي طيب. ها هي كيما هاك هاني درت لاصوص نزيد شويه هكا. فوالا درت فيها بيان لاصوص. ها هي اي فوالا. هذيك الفلفله اللي قليناها هذيك ها هي لا نديرو دروك كاع فوقها كيما هكا فوق لا بيتزا تاعنا.
اللي يبغي يدير فيها الكفتة يدير الكفتة، كيبغي يدير الشامبينيون، تبغوا ديروا السبانخ لي زيبينار، نتوما وما تبغوا ديروا. هاهي كيما هاك. دونك هذه هي لا باز، ومن بعد نتوما واش تبغوا ديروا فيها كيما هكا. ان بو د مايس اللي يبغي تانيك، يبغي شويه مايس فيها. ها هي قادو ديروا في لا بيتزا واش تبغوا. لي زوليف، سوا هادو لي زوليف فيغ ولا لي زوليف نوار تانيك، على حسب ما تبغوا ولا على حسب اللي راه واجد عندكم كيما هاك. دروك لو طون، الطون انا غادي نديره غير في لا مواتي تاع لا بيتزا، خاطرش كاين كاين اللي يبغي الطون في لا بيتزا وكاين اللي ما يبغيهاش. اللهم اش ندير كيما هكا في لا مواتي. هاهي لا مواتي تاع لا بيتزا ندير فيها الطون، و لوطخ مواتي ما نديرش فيها. فوالا هكا. اذا هيا باش تشوفوا هنايا في لا مواتي، راني لا مواتي تاع لا بيتزا درت فيها الطون، لا مواتي الاخرى ما درتش فيها. لو كان يكون عندك لي شامبينيون تقدري ديري اون مواتي منا ديريها بالطون، لوطخ مواتي كيما هكا ديريها بالشامبينيون، ومنا تانيك تقدري ديريها بالكفته. يجوك 3 موديل تاع لي بيتزا. دونك دروك ها هو ندي الزعتر يعطي ان تري تري بون غو لا بيتزا. نحكه كيما هكا في يديا مليح، ومن بعد نديره في لا بيتزا كاع هكا نرشه. ها هو يدون ان تري تري بون غو في لا بيتزا. اذا دروك شنديرو، دروك ندو لويل دوليف، غادي نكبو فوقها شويه تاع لويل دوليف هكا هكا. فوالا ان بو دويل دوليف. لو فرomاج رابي، هنايا في لو فرomاج رابي نديرو غير شويه فرomاج رابي، والاخر نخلوه من نخرجوها حاميه نعاودو نكبو فوقها. ما تكتروش فرomاج رابي، ديرو غير شويه غير شويه غير كيما هكا شويه رشو عليها، خلوه حتى من تخرجوها تكون عاد حاميه، وعاودو حطو فوقها لو فرomاج رابي. اذا ها هي لا بيتزا تاعنا الي فريمون تري بون، راهي ريحتها راهي تشهي. غادي دروك ندخلها لو فوغ طيب ونعسها. اذا هاي البيتزا تاعي بعد ما خرجتها من الفوغ خليتها حاجه 30 مينوت. دروك غادي ندير فوقها ها هي فرomاج رابي. فوالا عليها قبيله قلت لكم ما ديروش بزاف فرomاج رابي، خلوه حتى كي تخرجوها حاميه من الفوغ وديروا لها. ها هو لا فرomاج رابي نديرو فوقها هكا. فوالا ها هي هكا. هكا دروك انايا شندير نزيد فوقها غير شويه، شوفوا غير شويه تاع زعتر، نعاود نحكها في يديا مليح وندير فوقها شويه زعتر. ها هي دا بعد ما وجدت نقطعوها هكا نقطع ثاني كمان في مورسو هكا. إذن ها هي
اذا هاي لا بيتزا بعد ما وجدت جات فريمون شابه بزاف، elle est très bonne. الا عجبتكم لا فيديو abonnez-vous et à la prochaine ان شاء الله.